علام حميد، عضو المجلس الوطني وعضو اللجنه الوطنيه للحوار. علاش نتوما دايرين هذه المسيره اليوم؟ هذه المسيره تاتي تسطيرا للبرنامج النضالي التي دعت اليه التنسيقيه الاساسيه الذين فرض عليهم التعاقد، وفيه 4 أيام ديال الاضراب دفاعا عن المدرسه العموميه بالاساس واسقاطا للتعاقد. علاش نتوما ما باغيينش هذا التعاقد؟ حيت هذا واقع الهشاشه كيستمر. اليوم انت استاذ غدا كتبيع اللبن، هذا هو الواقع اللي خصو يعرفوه ولاد الشعب. ولكن سمعنا بان الوزاره رداتكم اطور ديال الاكاديميه. هذاك الشيء علاش عليها الثمره، وقانون اساسي الوظيفه العموميه تاع الاساتذه كاين. علاش يضيعوا هذا الوقت؟ وممكن يضيعوا هذا الوقت في اتجاه اخر نتاع اصلاح مجموعه الحوايج في البنيه التعليميه والتربويه والمنهجيه. المطلب ديالكم انتم دابا؟ المطلب ديالنا هو الادماج في الوظيفه العموميه، في قانون الوظيفه واسلاك الوظيفه العموميه. هذا هو المطلب الاساس. وفي حاله ان الوزاره رفضت هذا الشيء اللي تتقولوا، شنو ناويين ديروا انتم؟ الا كانت بغات ترفض هذا الشيء لها كامل الصلاحيات، داك الشيء كيهمها، ولكن حنا بالنسبه لنا نعتقد جزما بانه لا خيار لنا غير ادماجنا في الوظيفه العموميه. ولكن بالنسبه لكم في التنسيقيه ما تتشوفش بان هذه يعني واحد الاحتجاج اللي كان من المفروض انه يكون من داخل النقابات؟ لماذا لجأتم الى التنسيقيه عوض النقابات؟ لجأنا الى التنسيقيه لان شفناها طريقا اقصر للدفاع عن الملف. هذا هو الطريق الاقصر، لان النقابات مثقله بقضايا وهموم الشعب وملفات عده، عندها ما يكفي. وحنا شفنا في الملف ديالنا بان عنده الانيه ديالو وعنده المشروعيه ديالو، وخصو بسرعه كبيره جدا يتحل هذا الملف، لانه كل ما ضيعنا الوقت كنزيدوا نضغطوا على جيوب المواطنين واكراهاتهم ودفعهم الى القطاع الخاص. شنو كان الاحساس ديالك اليوم وانت تتشوف هاد العشرات هاد الالاف ديال الاساتذه؟ شنو الاحساس ديالك اليوم؟ هذا احساس طبيعي، لان ولاد الشعب لن يخلفوا الموعظه مع الدفاع عن حقوقهم، وخاصه الدفاع عن المدرسه العموميه اللي تربوا فيها الاباء ديالهم والاطور اللي سيرت هذه البلاد وباقي كتسيرها. وحنا كنشوفوا هذا هو علاش ولاد الشعب في محطات نضاليه اللي كيشوفوا المكتسبات ديالهم يتم ضربها، لابد ان يلتفوا حول كل الاطارات المناضله، ومن بينها التنسيقيه والاطارات الاخرى في نضال وحدوي وملحمه وحدويه، لان يكفينا من الخطابات وتوصيف الازمه والوضعيات. بغينا الحلول، والحلول تبدا اليوم ماشي غدا. ما بقيناش قادين نتسناو المدرسه ديالنا تبقى على هذه الشكله، وماشي كنطلبوا من شي واحد. هذا حق ومشروع وحق تاريخي لكل اطياف ولاد الشعب في هذه البلاد. بالنسبه لكم من داخل التنسيقيه الوطنيه للاساتذه المتعاقدين، شنو الميساج اللي تبغي توجه لهذوك الناس اللي فرضوا هذا التعاقد؟ اش بغيت تقول لهم؟ هادو اخطاوا في حق الشعب المغربي، اخطاوا في حق الشعب المغربي وفي حق المدرسه ومدخل التنميه. اي حديث على شي نموذج ما يقراو النماذج التنمويه في العالم والمجتمعات اللي كانت متخلفه وكنا احنا متقدمين عليها، لابد من مدرسة عندها مضمون سيادي وطني في برامجها واشكالها التربويه، باش نخرجوا من ولا بغينا نكونوا دوله صاعده. لكن المنشود هو هذا. بالنسبه لكم يعني في التنسيقيه الوطنيه ديال الاساتذه المتعاقدين، علاش ما لجأتوش للممثلين ديالكم ديال الشعب في البرلمان؟ يعني علاش واش ما طرقتوش الابواب ديالهم؟ حقيقه الامر هذا سؤال مهم جدا. اللي قد يقوم بشي ادوار ماشي موقع يقدموا، ولكن هناك قصور وقصور كبير في حق هذه القضايا، وخاصه القضيه اللي كتفرض عبر مساطر تاع التمويل والقروض. كتولي ما كيبقاش البرلمان هو اللي قد يجاوب على هذه الاشكالات. وحنا شفنا يعني يتقال كاهن المواطن بقروض اللي ما نعرف لو خلقنا فيها تعبئه وطنيه في قضيه اخرى ربما هذا الشعب يقدر يضحي وما يتخلصش سنوات، ولكن يبغي بلاده تكون حره والاستقلال الاقتصادي والسياسي ديالها يكون منسجم وطبيعه الحال. بالنسبه لكم كيفاش كتشوف الفاعل السياسي في المغرب؟ الفاعل السياسي في المغرب كنشوفوا بانه خصو يعيد النظر في شروط الدفاع عن قضايا الشعب، وأن الطريقة التي كان يعمل بها لم تبقى صالحة وما كتمشاش مع التطورات والتغيرات على المستوى السوسيو اقتصاديا تاع البلاد. ما محل الإطارات الحقوقية من قضيتكم العادلة؟
ما نقدروش نقولوا بانه في هذه البلاد ما كاينش اطارات مناضله، كاين اطارات مناضله، ولكن رغم ذلك ما كتقدش بعض الملفات ترقى الدفاع عليها في عمقها وقوتها بالمضمون الشعبي ديالها. شحال تتقدروا تقريبا العدد ديالكم على المستوى الوطني كاساتذه ديال التعاقد؟ العدد يتجاوز 85,000 استاذ تاع التعاقد. واش هاد ال 85 واش داخلين كاملين عندكم كاين تواصل يعني مستمر معكم ولا؟ تتجاوز 90% ملي كيجسدوا الاضراب وكيتواصلوا وحاملين هم المدرسه العموميه. الرساله الاخيره للراي العام. رسالتي الاخيره للراي العام، نحن ندافع عن المدرسه العموميه وعلى اولاد الشعب في حقهم في التعلم، هذا هو اللي خصو يفهموا. والدليل على هذا نعطيو الدليل العلمي والعملي، داروا التعاقد وتجاوزوه هما عبر الوثائق، ولكن واقع الهشاشه لا زي القائم. داروا النظام الاساسي وتجاوزوه هو كذلك، وانه اللي كيتبين علاش كيديروا هذا الشيء وكيتجاوزوه، علاش كل هذا اللف الدوران في قضيه وحق ثابت من حق ولاد الشعب في التمدرس والتعلم والترقي الاجتماعي والترقي المعرفي. الا كنتوا باغيين تدخلوا القرن بكفاءة وطنية وأطور، خص المدرسة العمومية تكون بعيدة عن كل الهجومات اللي كتمارس في هذه البلاد وعلى حقها وعلى كل المكتسبات الأساسية. رسالتكم للمنابر الإعلامية من خلال المنبر ديالنا ماروك 24 ميديا، اش بغيتوا تقول للإعلام؟ كنحييو كل المنابر في هذه البلاد، وهذا المنبر اللي درت معاه الحوار وحنا نعتبرها حليفا موضوعيا كسلطة توجيهية في هذه البلاد، وأن موقعها النضالي هو ملزم من حيث التموقع بالضرورة وبكل مسؤولية وحرية في الدفاع عن قضايا الشعب.